عندنا ثقة. هاي الحكومة اذا ما تنسحل بالشوارع ما راح تطلع. اوعدكم هم صامدين، عبالكم شجعان، لا مو شجعان، طقعان اذا شجعان، لو شجاع كان ما جاء على ظهر الدبابة. هذه ثورة اكتوبر يجب ان تنجح بإرادة شعبية. راح نبقى مرابطين ونفين حظهم بالصمود. صبر زائد صمود يحرر نصر. هاي القضية قضية دم، قضية وطن، قضية بلاد. الله أكبر، سبي البلاد وسبيت العباد. الله أكبر، الله أكبر. وبل ينتصر العراق بإرادة.